أجدد بكم الترحاب في هذه الإطلالة التلفزيونية اللي وعدناكم دائما على أنها ستكون إن شاء الله مواكبة لمختلف المراحل اللي كيمر منها تحضير الفريق الوطني للحدث الكبير، طبعا الحدث العالمي كأس العالم اللي اليوم بحلول الفاتح من شهر نوفمبر غادي يكون تبقى لنا 19 يوما بالتمام والكمال على انطلاق هذا الكأس العالم في نسخته الاستثنائية. المباراة الأولى والافتتاحية غتكون إن شاء الله يوم 20 نوفمبر بين المنتخبين القطري والإكوادوري. وكلما اقتربنا بطبيعة الحال من الموعد إلا واقتربنا من حلقات تكاد تكون استراتيجية وذات مفعول قوي في تحضير الفريق الوطني. وأهم هذه المراحل في واقع الأمر هي الإعلان على اللائحة النهائية للفريق الوطني. والحال أننا اليوم يعني نعيش على إيقاع مجموعة من الأقاويل المتضاربة، مجموعة من الأخبار التي تأتي من هنا ومن هناك، بعضها يؤكد حضور لاعبين في الكأس العالم وبعضها يقول على أن بعض اللاعبين وضعوا بشكل نهائي في اللائحة النهائية. والحقيقة كيف قلنا لكم في آخر إطلالة لما اجتهدنا في استقراء النوايا ديال المدرب والناخب الوطني وليد الركراكي، لما أيضا وضعنا بشكل عام اللائحة التقريبية اللي ربما غادي تشكل منها اللائحة النهائية ديال الفريق الوطني، كنا قلنا على أنه القرار النهائي هو بيد السيد وليد الركراكي. والى الان مازال وليد ينتظر انصرام واحد مجموعه من الايام اللي يعلن، لانه في القانون ديال الفيفا يعطيه مهله ديال 10 ايام قبل انطلاق المونديال ليقدم اللائحه النهائيه. واليوم كيف تابعنا جميعا كان اول منتخب يقدم لائحته النهائيه هو المنتخب الياباني، فيما المنتخبات الاخرى كلها تقريبا يعني قدمت لوائح من 51 او 55 لاعبا، وبعد ذلك جرى تقليص هذه اللائحه الى 34 وفقا للبروتوكول المعمول به من طرف الفيفا في مسابقه مثل مسابقه كأس العالم. فإذا من تحدث على أن هناك لائحة نهائية، باش نكونوا واضحين، من تحدث عن وجود لائحة نهائية صدرت على الناخب الوطني وليد الركراكي إنما يزايد وإنما يحاول أن يرمي في الأجواء أخبارا لا أساس لها من الصحة. من يتحدث عن وجود لائحة موسعة ديال الفريق الوطني، أعتقد هذا هو العين الصواب، لأن ما توصلت به الأندية، أندية وطنية وأندية عربية وأندية أوروبية، هي لائحة موسعة ديال الفريق الوطني. وممكن أن أؤكد لكم على أن في هذه اللائحة الموسعة اللي ربما فيها 51 أو يمكن أن تتقلص إلى 37 لاعبا، فيها 10 لاعبين من البطولة الوطنية، ولكن هؤلاء ال10 لاعبين واش كلهم غيتواجدوا في اللائحة النهائية ديال الفريق الوطني؟ ما أظن ذلك. إذن من يتحدث على الخصوص بوجود اسم نجم وهداف نادي الاتحاد جدة السعودي عبد الرزاق حمد الله في لائحة الفريق الوطني النهائية، فهو أعتقد يزايد ويحاول أنه يربك الأجواء، لأن الحقيقة أن اسم حمد الله موجود في لائحة الموسعة، وقد أبلغ بالفعل نادي الاتحاد على أن لاعبه موضوع في اللائحة الموسعة ديال الفريق الوطني تحسبا للمشاركة في نهائية كأس العالم ما بين 20 نوفمبر وما بين 18 دجنبر. الى خدينا العشرة ايام اللي غتسبق انطلاق كاس العالم، فاللاعبين من المفروض انهم يتواجدوا مع نواديهم اعتبارا من العاشر من شهر نوفمبر الحالي. والحال ان اخر اللاعبين الذين سينضمون الى الفريق الوطني بالتاكيد هم اللاعبين اللي كيمارسوا في الليغا الاسبانيه، على اعتبار ان الليغا الاسبانيه قررت على ان تجري دورة قبل إسدال الستار على البطولة ديالها يومي الأربعاء والخميس المواليين، بمعنى يوم 10 أو 9 أو 10 نوفمبر القادمين. فإذا غادي يكونوا اللاعبين الممارسين بالليغا الإسبانية هم آخر لاعبين كيوصلوا إلى الفريق الوطني. ما يتعلق باللاعب عبد الرزاق حمد الله والجدل المطرح حوله والكثير من الإشاعات اللي كتروج واللي كتخلي على أنه الاجواء شويه تتغمم ولا نعرف لذلك سببا. انا اتصور على ان حمد الله يجب ان يعامل مثل كل اللاعبين، معزول من كل ضغط. عبد الرزاق حمد الله عنده رغبه كبيره جدا للعوده الى الفريق الوطني، وكلنا يعرف على انه منذ سنه 2019 تذكرون ذلك جيدا، منذ سنه 2019 لما خاض الفريق الوطني مباراه امام المنتخب الغامبي في اطار تحضيراته لكاس افريقيا للامم 2019 اللي تقامت بمصر، مباراه اللي تقامت في الملعب الكبير بمراكش، نعرف احداثها
وملابستها ضربة الجزاء التي كان يصر حمد الله على تنفيذها، وما تركلوش المجال لاعب فيصل الفجر، لانه كان واخد اوامر من المدرب ديال الفريق الوطني انذاك ايرفي رونار على انه هو الذي سينفذ، هو الذي يجب ان ينفذ ضربة الجزاء. بطبيعة الحال شاهدنا اللقطه، خدا الكره من يد حمد الله في ضربه الجزاء، ضاعت ضربه الجزاء، وكان هناك سخط عارم. واللي حدث هو انه حمد الله تحت تاثير حاله نفسيه مضطربه جدا، غضب كبير وكبير جدا، في اليوم الموالي كيحزم الحقائب ديالو، كيغادر معسكر الفريق الوطني اللي كان على أهبة للسفر الى مصر للمشاركه في نهائي كاس افريقيا الامم. وانذاك كان ايرفي رونار عوض عبد الرزاق حمد الله باللاعب عبد الكريم بعدي، وقال على انه حمد الله عنده اصابه على مستوى الوريك. تاكد فيما بعد على انها لم تكن اصابه حقيقيه، بل انه تبرير مختلق، وهذا ما كان اكده بنفسه حمد الله، لانه اظهر صوره وهو في الصاله ديال الجيم، يعني كيعمل الحركات ديالو، بمعنى ان من اصيب على مستوى الوريك لا يمكن باي حال من الاحوال على انه يلعب او يمارس التمارين البدنيه في قاعه تقويه العضلات. منذ ذلك الوقت، منذ سنه 2019 الى اليوم، وحمد الله يوضع في كل مره في صلب الحدث عندما يحين موعد مباراة للفريق الوطني. من كان يقول على أنه قرار قد اتخذ في حقه باستبعاده بشكل نهائي، وهو القرار اللي ما شفنالوش أي أثر في أي بيان صحفي صادر عن الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. هناك من قال أيضا على أن الأوامر أعطيت للناخبين الوطنيين، سواء لخلف ايرفي رونار وحيد خليل زوج، او حتى لوليد الركراكي، بعدم المنادات على عبد الرزاق حمد الله، اعتبارا للحادث اللي كان وقع بانسحابه من معسكر الفريق الوطني. والحال انه هذه المره الامر غير حقيقي تماما. لماذا؟ لسبب بسيط، هو ان اسم عبد الرزاق حمد الله موجود في اللائحه الموسعه اللي توصلت الانديه بها، ونادي اتحاد جده السعودي توصل برساله من الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم كتقول فيها على انه من الضروري وضع هذا اللاعب رهن اشاره الناخب الوطني في هذه الفتره اللي تكلمت عليها، من 10 نوفمبر الى غايه 18 دجنبر، الموعد ديال انهاء ديال كاس العالم. ما يعني على اننا يجب ان نضع نهايه لهذا المسلسل اللي كيقول على ان حمد الله مستقصد، وعلى ان حمد الله صدر في حقه قرار لا نقد له، ولا ايضا استئناف قرار ديال استبعاده بالكامل على الفريق الوطني. هذا الامر غير مؤكد اطلاقا بدليل ما قلت. فاذا عبد الرزاق حمد الله يستعد بمدينه اسفي كيف بلغتنا الاخبار، وليس وحده، كل اللاعبين ديال البطوله السعوديه اللي توقفت البطوله عندهم، وكان قصد 3 ديال اللاعبين كانوا دائما كيتردوا على الفريق الوطني: منير المحمدي الحارس الثاني للفريق الوطني بعد ياسين بونو، اللي هو ايضا كيواصل التحضيرات ديالو في انتظار او ان يكون اول المنضمين لمعسكر الفريق الوطني في مركب محمد السادس لكرة القدم بالمعمورة. أيضا اللاعب فيصل الفجر اللي فقط شاهدناه يغيب عن الفريق الوطني عندما حضر للإشراف على عريضته التقنية وليد الركراكي. فيصل الفجر اللي يعني استأنس بالفريق الوطني منذ المنادات عليه لأول مرة من طرف بدو الزكي. فيصل الفجر كيتواجد في مدينة إفران مسقط رأسه وكيستعد، وقال في خرجات إعلامية في تصريحات صحفية له، قال: أنا دائما جاهز للعب مع الفريق الوطني، وأن سعادتي دائما تكون غامرة بارتداء القميص الوطني، وأنا الآن أتدرب بشكل كبير وكبير جدا يعني في مرتفعات مدينة إفران، وأنا تحت تصرف المدرب الوليد الركراكي. إن أرادني أن أكون مع المجموعة فأنا جاهز لأن أنضم للمجموعة، إن رأى غير ذلك فأنا سأكون أول من سيشجع الفريق الوطني، على غرار ما فعله سنة 1998 في أولى تواصله مع الفريق الوطني وهو صغير السن، وقد كان يشجع فريقنا الوطني ليشارك في كأس العالم بفرنسا، وحقق فوز في آخر مباراة على المنتخب الاسكتلندي. كان وقتها فيصل الفجر في صفوف المناصرين، يعني كي يشجع الفريق الوطني. ففيصل الفجر كان واضح في تصريحه، قال على أنه، ونعيد نكرر هذا الأمر، على أنني جاهز واستعد كما لو انني سالعب المونديال. ان كان السيد وليد الركراكي يحتاجني فانا جاهز، ان لم يحتاجني لهذا المونديال باش يلعب المونديال الثاني له
فسيكون في اول الصفوف مساندا ومناصرا للفريق الوطني. ما يتعلق بعبد الرزاق حمد الله، انا اؤكد لكم على انه لا شيء حسم الى الان. يمكن استمعنا الى المدرب وليد الركراكي في تصريحات اعلاميه كيعطي بعض الاراء، قال على انه تواصل في مناسبتين مع حمد الله، اشعره بانه لا شيء يوجد، لا قوة يمكن أن تحول بينه وبين الحضور داخل في عرين أسود الأطلس باش يوضع نهاية أو يوضع نقطة نهاية لكل الأقاويل ولكل ما تم تناقله من أخبار غير صحيحة. ولكن ربط ذلك بشيء آخر، قال له أنا أريدك أن تقنعني، والحال كيف يمكن أن يقنع عبد الرزاق حمد الله؟ يعني على الأقل في الآونة الأخيرة وقد توقفت البطولة السعودية لم يعد له من مباريات يلعبها، باعتبار أن البطولة السعودية توقفت، فيما البطولات الأخرى كلها متواصلة بما فيها البطولة الوطنية. يبقى فقط أننا نعرفوا الاساسات اللي غادي يوضع عليها الناخب الوطني التشكيله او اللائحه النهائيه ديالو. وقلت في مناسبه سابقه لما كنت كنتحدث على من وجهه نظري على اللاعبين اللي مؤكد حضورهم في اللائحه الموندياليه، اللاعبين المحتمل حضورهم في اللائحه الموندياليه، تحدثنا على كثير من الاسماء، ولكن عندما وصلنا الى القلب الهجوم تحدثنا بإسهاب وقلنا على أن وليد الركراكي ما بين مجموعة من الخيارات، يعني إما أن ينادي على 3 ديال قلوب الهجوم أو ينادي على 4 قلوب هجوم كما كان الحال في كأس العالم 2018 بروسيا. والحال أنه هذه المرة من الممكن اصطحاب 26 لاعبا مع الفريق الوطني وليس 23 كيف جرت العادة. حمد الله كيتواجد في منافسة قوية مع مهاجمين تعودوا التواجد مع الفريق الوطني، تعودوا الحضور مع الفريق الوطني ولهم اطلالات قويه. نقصد بذلك يوسف النصيري لاعب نادي اشبيليا اللي اشتكى من بعض الالم بعد تسجيله لهدف في مرمى كوبنهاجن لما دخل احتياطي في مباراه عصبه الابطال الاوروبيه وغادر المباراه مصابا، هو تحت العلاجات المكثفه. هناك ايضا اللاعب ايوب الكعبي لاعب هاتاي سبور التركي، هناك ايضا لاعب رايان ماي لاعب نادي فرانك فاروس الهنغاري، وهناك ايضا وليد شديره مهاجم الاوسط لنادي باري الايطالي، واللي وقع له يعني شبه جفاف على مستوى التهديف في الاونه الاخيره، ولكن كيظل لاعب عنده مقومات كبيره وكبيره جدا، لاعب في سن صغيره ربما كتخليه على انه قد يكون معول عليه. اذا يضاف الى كل هؤلاء طبعا اللاعب عبد الرزاق حمد الله اللي ارتكزنا على واحد المجموعه من المعطيات باش نقولوا بانه اسمه موجود في لائحه الفريق الوطني، وكان منهم بعض التدوينات اللي ظهرت، ومنها غنظهر لكم هذه التي تقول على أن الدعوة وجهت بالفعل لعبد الرزاق حمد الله باش يكون حاضر مع الفريق الوطني في كأس العالم، وعلى أنه دعوته موجهة ليه باش يحضر مع الفريق الوطني بداية من 13 نوفمبر القادم. والواقع كيف قلت لكم على أن الأمر يتعلق بلائحة موسعة، لائحة موسعة ستتقلص من 37 لاعبا كيف شاهدنا ديال اللائحه ديال المنتخب الكرواتي من اشتكلت من 35 او 34 لاعبا، ستتقلص الى 26 لاعبا. اذا ننتظر الحسم من الوليد الركراكي بخصوص استدعاء حمد الله من عدمه، استدعاء مجموعه من اللاعبين اللي كتحوم حولهم الشكوك. اما اللاعبون المؤكد حضورهم عرضناهم عليكم، وبنفسه وليد الركراكي قال على ان هؤلاء اللاعبين متواجدين مع الفريق الوطني باستمرار، ولا يمكن تصور عدم حضورهم في نهائيه كاس العالم. وسردنا امثله على ذلك من ياسين بونو الى غانم سايس الى اشرف حكيمي الى نصير مزراوي الى سفيان امرابط الى حكيم زياش الى سفيان بوفال الى الشاب الرائع عبد الصمد الزلزولي. اذا هناك عدد كبير من اللاعبين نترقب. البعض كيطلب مني انا رايي في الموضوع، انا رايي قلته من زمان، لو ثبت لدينا على انه عبد الرزاق حمد الله ممكن ان يكون قيمه مضافه لهذا الفريق الوطني، لو ثبت على ان عبد الرزاق حمد الله، والحقيقه ان ارقامه تتحدث عنه، ممكن انه يعطينا قوه هجوميه اضافيه للفريق الوطني في كاس العالم، فانا من اول الناس اللي كي نقول بان يجب ان يتواجد في لائحه الفريق الوطني. بقي فقط ان وليد الركراكي يحط في المقياس او في الميزان
اللاعبين اللي كيلعبوا في مركز المهاجم الصريح باش يختار الافضل، لاننا نريد ان نذهب الى كاس العالم بافضل ما لدينا من لاعبين في مختلف الخطوط. باش نكون واضح معكم، انا ما عندي لا جزم بحضور حمد الله ولا عندي جزم بعدم حضور حمد الله، لانه حمد الله اليوم هو اللي كيشغل مساحه كبيره من الاعلام الوطني وايضا من الراي العام الوطني. ولكن انا دائما عند رايي، لو كان عبد الرزاق حمد الله غادي يقدم للفريق الوطني الاضافه النوعيه في منافسه كاس العالم، فيجب على وليد الركراكي ان ينادي عليه. ولكن فوق هذا وذاك، كيف كنعرفوا جميع ان الاختيار هو مسؤوليه المدرب وليد الركراكي. وليد الركراكي وحده ولا احد غيره هو اللي غادي يحسم في مثل هذه الامور، هو اللي غادي يقول ما اذا كان عبد الحمد الله سيتواجد في اللائحه النهائيه ام لا. انا اتمنى شخصيا على اننا نسمع اخبار جيده، وعلى ان الشريحه الكبيره من الجماهير المغربيه كلها تجمع على ان وجود حمد الله يمكن ان يعطي اضافه نوعيه للفريق الوطني. ولما الجماهير بحال اللي نادت طويلا باسم حكيم زياش وقالت على ان من الضروري عودته للفريق الوطني، وكان عوده حكيم زياش على انقاض رحيل مدرب سابق هو وحيد خليلوجيتش، ان رات هذه الجماهير على ان حمد الله عنده مكانته داخل الفريق الوطني، فما غتقولش هذا الكلام لانها من اجل سواد عيونه، ولكن لان حمد الله اثبت في مناسبات كبيره على انه كثيره على انه مهاجم من العيار الثقيل. انا قلت فقط على ان حمد الله اللي غاب تقريبا 3 سنوات على الفريق الوطني، المشكله ديال عودته مرهونه بالاداء ديالو، مرهونه ايضا بقدرته على الانسجام مع محيط الفريق الوطني، وعلى ان يكون لاعبا فعالا داخل الملعب وخارج الملعب، ان يكون لاعبا منضبطا داخل الملعب وخارج الملعب. اذا ننتظروا، ما بقاتش كتفصلنا الا ايام معدودات على اعلان السيد وليد الركراكي للائحه الفريق الوطني النهائيه اللي غتشكل من 26 لاعبا. وننتظر، وانذاك لكل بحال كيقولوا لكل مقام مقال ولكل حادث حديث، وسنتحدث ان شاء الله باسهاب على هذه اللائحه النهائيه، شنو هي مصادر قوتها وشنو هي ايضا مصادر الضعف ديالها، ونعرفوا ايضا الى اي حد ممكن ان نحلم مع الفريق الوطني في كاس العالم في ظل هذه اللائحه التي سيكشف عنها المدرب وليد الركراكي، اللي يوجد اليوم في سباق مع الزمن، لانه الان يعني اجنده زمنيه مضغوطه بالنسبه للاعبين، خاصه اللي كيمارسوا في البطولات الاوروبيه. كتعرفوهم جميع، يعني اسبوع كتلعب البطولات الوطنيه، في اسبوع في نصف الاسبوع كتلعب المنافسات الاوروبيه، ثم تعود ايضا المنافسات ديال البطولات المحليه، وهذا كيشكل واحد الضغط كبير وكبير جدا. وكلنا يعرف على ان اللاعبين مع اقترابهم لكاس العالم كيشعروا بضروره انهم يحميوا نفوسهم، لانه التفريط في المشاركه في كاس العالم ستكون معضله كبيره وكبيره جدا. كاخر الاخبار الايجابيه هو انه لاعبنا والمهاجم يوسف النصيري، اللي بحال اللي قلت كان لعب مباراه عصبه الابطال الاوروبيه امام نادي كوبنهاجن الدنماركي، سجل هدف واصيب وغاب بالتالي على مباراه الليغا الاسبانيه. سيعود مجددا من بوابه عصبه الابطال الاوروبيه في مباراه نادي اشبيليا امام نادي مانشستر سيتي. كلنا يعرف على ان مانشستر سيتي تاهل للدور الثمن النهائي متصدرا لمجموعته، وعلى ان اشبيليا تقريبا فقد كل الامال في الصعود الى الدور الثمن النهائي، وبالتالي عليه ان يغادر اسوه بناديي برشلونه واتلتيكو مدريد الاسبانيين، ان يغادر صوب منافسه اوروبا ليج لينافس في مسابقه كنا نعرف على ان اشبيليا تسيدها في كثير من المناسبات، لما كان فاز ذات وقت مع اوناي ايمري فيما اظن بالكثير بثلاثه ديال الالقاب ديالها متتاليه او غير متتاليه. على كل حال نتمنى اننا في لقاء القادم تكون عندنا الصوره اوضح للحديث على مردود اللاعبين المغاربه، على شكون من اللاعبين المغاربه الذين سيصلون ان شاء الله الى معسكر الفريق الوطني اللي غادي يحضروا لنهائيه كاس العالم، شكون من اللاعبين اللي غادي يوصلوا باعلى تنافسيه وباعلى جاهزيه وبطراوه ذهنيه وبدنيه لائقه تليق بحدث كبير في قمه كاس العالم. الى ان القاكم في اطلاله تلفزيونيه قادمه لنسب الحديث حول فريقنا الوطني الذي يتقدم حثيثا نحو موعده الكبير، نحو حلمه الكبير، نحو كأس العالم. أتمنى لكم قضاء أمتع الأوقات. تبقوا على خير.
والى اللقاء. إلى هنا ينتهي الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا بالجديد، وترك تعليق إيجابي واقتراح مواضيع للنقاش.